Hi. Hi. تأخرت عليك؟ لا مش مشكلة. كيف حاسس حالك اليوم؟ أحسن بكتير. مش مصدق رح أظهر بكرة، ضاق خلقي بهالمستشفى. مستعجل ترجع على الشغل ايه؟ على حياتي الطبيعية. بعدين في عنا عرس بعد شهر، شو نسيتي؟ ما بدك العريس يكون بأحسن حالاته؟ بلا. شربتي قهوة؟ وين؟ بالبيت. مع انه امك وقت اللي تلفنت لها قالت لي انك ظهرتي بلا ما تشربي قهوة. صحيح نسيت، جبت قهوة أنا وجاية على الطريق، شربتها بالسيارة. بس أنت ليش عم تسأل؟ طالع على بالك قهوة؟ أنت رح تقولي لي إذا غيرتي رأيك إيه؟ بالنسبة لشو؟ بالنسبة لإلنا. ليش هذا السؤال هلأ؟ إذا قصدك طارق ما في شي بيناتنا. ليه كذبتي علي لكان؟ كذبت؟ عن شو عم تحكي؟ في حدا قال لي إنه بس إجا مرق عليكي وشافك وحكي معك. حطيت لي جواسيس يعني؟ لا، ولا جواسيس ولا شي. ثاقبت في حدا بيعرفني وقال لي إنه شافك عم تحكي أنت وياه بالبناية، وأنا كنت سألتك وقلتي لي إنه ما شفتيه وما حكيتيه. إذا مزبوط ما في شي، لشو كذبتي علي؟ لأنه بعرف قديش هذا الموضوع حساس بالنسبة لإلك. حساس؟ يعني إذا كذبتي علي ببطل حساس؟ Sorry. يعني شو مفروض فيي أعمل أنا هلأ؟ شو مفروض فيي أعمل؟ ريح راسي وهو رايح جاي لحتى يرجعك لإله؟ ما هلك ثقة فيه؟ لا. لوين؟ تلفنت لي ضحى أنا وعلى الطريق، ابنها لرشا مات، لازم أروح لعنده. أي أنا مش قصدي أقول لك إنه أنا مش عم بوثق فيكي، بس عم غار، عم غار. أنا لو بدي طارق كنت تركتك ورجعت له، بس لا تركتك ولا رجعت له. انتبهت لهالشي؟ بتحبيني مثل ما أنا بحبك؟ وأكتر.